ظلام ظلام ظلام، نجاة اللون من التأويل، وخيال يهب الأعشى ما فاته من فروق الإملاء، ومساواة ترجح كفة الخطأ. لو خل الليل منا لعاد صيادو الأشباح إلى ثكناتهم خائبين، ولو خل الليل منهم لعدنا إلى بيوتنا سالمين. الأشجار سوداء وعمياء وبلا أسماء وبلا ظلال، وفي كل حجر سر ما، كأن الموت الذي لم تره من قبل ينصب فخاخه بدهاء تام السرية. فماذا تفعل في هذا الخلاء الكامل لو نقصت هذه القافلة الصغيرة؟ ومن أي جهة تنجو؟ وماذا تفعل بنجاتك؟ إلى أين تأخذها وأنت لا تعرف أي طريق؟ لم تفكر بموتك أنت، فما زلت صغيرا على هذه التجربة، إذ لم تدرك بعد أن بمقدور الصغار أيضا أن يموتوا. لكن كيف تمضي وحيدا إلى حياة لا تعرفها ولا تعرف مكانها؟ فأبكاك احتمال يهيل عليك بلا رأفة سماء ثقيلة الوطأة، ويروي لك بلا رحمة نهاية قصة عن ضياع أبدي في ليل وحشي مطبق على بغلتين وطريق صخري وسمسار حنين يقود 5 عائدين إلى خطاهم المعاكسة. وستروي إلى لا أحد واضح المعالم، لم يكن لنا من عدو وقتئذ إلا الضوء والصوت، ولم يكن لنا ليلة إذن من حليف سوى الحظ. ينهرك صوت الخوف الخفيض، لا تسعل أيها الولد، ففي السعال دليل الموت إلى مقصده. ولا تشعل عود ثقاب أيها الأب، فإن في بصيص نارك الصغيرة إغواء لنار البنادق. وخيل لك أن الليل هذا هو خباء الموت الواسع، وأنك تمشي أو تزحف أو تقفز كالجندب في برية الذئاب الخالية من المارة. وخيل لك أن الضوء القادم من نجمة شاردة أو من سيارة بعيدة هو أحد الأدلاء السريين لصاحب هذه البرية، وعليك إذا لاح الضوء من بعيد أن تتخذ هيئة شجرة واطئة أو صخرة صغيرة، وأن تحبس أنفاسك لئلا يسمعك الضوء الواشي. وستروي لي عندما أتقن التدوين، أو ستروي للا أحد، كيف عثرت هناك في ذلك الليل على قرون استشعار جاهزة لالتقاط الرسائل البعيدة، وكيف تدربت على الإقامة في المغامرة، وكيف اكتويت بجمرة الثنائيات وجاهدت في مكابدة الضد للضد، وتجنبت تعريف العكس بالعكس، فليس كل عكس لما هو خطأ صوابا دائما، وليس الوطن هو النهار دائما، وليس المنفى هو الليل. ظلام يوحد العناصر في كهف الوجود الخالي من الصور، يطفح المجهول المحمول على عواء الذئاب وعلى هسيس العشب الدامي، وتمشي خطوة على خواطر سوداء وعلى صخرة ليل خطوة، وأنت تسأل في سرك عما يجعل العتمة صلبة وعما يجعل الحياة صعبة، وتحن إلى مطر في الجنوب، إلى مطر يذيب هذا الحبر الكوني الهائل، وتقول لو هطل المطر علينا في هذا الليل لذاب الظلام، ورأينا خطانا والطريق، وقادتنا رائحة المطر إلى الشجر الذي شب في الغياب ودخلت أغصانه العالية إلى الغرف. ولكن همسا مالحا يأمرك بأن تنبطح على الأرض، هو الطبع يقولون لك وهم يشيرون إلى ضوء سيارة من بعيد، ولا يأذنون لك بأن تسأل هل يقود الطبع سيارة. لم تعرف المجاز بعد، فلم تعرف أن الطبع هو حرس الحدود، إذ ظنوا أن الطبع لمن هو في سنك أرحم، فهو لا يحمل بندقية ولا يعرف المحاججة،
ويكفيك لتنجو منه أن تخفي خوفك في جيبك وتتظاهر بالمشية اللامبالية. يبتعد الطوء وتزدرد الخوف وتمشي مع بغلتين وهائلة سمسار حنين على هدي الظلام. وأنا الراوي لا أنت أذكرك الآن بمنادي قرية كان يقف على سطح بيت ويصرخ جاء الضبع، فيهرول عشرات من أمثالك إلى كهف القرية إلى أن يعود الجنود من حملة التفتيش عمن عادوا إلى بلدتهم متسللين. تلك القرية المنحوتة في سفح جبل ذات بيوت من جدران ثلاثة، أما الرابع فهو ظهر الجبل. بيوت لو نظرت إليها من تحت من كرم الزيتون لرأيت لوحة عشوائية رسمها فنان أعمى على عجل، صخرة على صخرة، ونسي أن يرش عليها شيئا من نعمة اللون، فقد كان خائفا من أن يرى فجأة ما صدعت يداه. أما النوافذ فإنها تطل على جهة واحدة، جهة الطبع. هناك عرفت من أثار النكبة المدمرة ما سيدفعك إلى كراهية النصف الثاني من الطفولة، فإن كنزة صوف واحدة منتهية الصلاحية لا تكفي لعقد صداقة مع الشتاء. ستبحث عن الدفء في الرواية وستهرب مما أنت فيه إلى عالم متخيل مكتوب بحبر على ورق. أما الأغاني فلن تسمعها إلا من راديو الجيران، وأما الأحلام فلن تجد متسعا لها في بيت طيني مبنيا على عجل كقدن دجاج يحشر فيه سبعة حالمين لا أحد منهم ينادي الآخر باسمه منذ صار الاسم رقما. الكلام شارات يابسة تتبادلونها عند الضرورة القصوى، كأن يغمى عليك من سوء التغذية فتداوى بزيت السمك هبة العالم المتبدل لمن أخرج من ديارهم، تشربه مكرها كما تكره الألم على إخفاء صوته في ادعاء الرضا. تتذكر مذاق العسل الجارح الذي كان جدك يرغمك على تناوله فتأبى وتهرب من مشهد جدتك التي تضع المنخل على وجهها لتتقي عقصات النحل وتقطف الشهد بيد جريئة. كل شيء هنا برهان على الخسارة والنقصان، كل شيء هنا مقارنة موجعة مع ما كان هناك. وما يجرحك أكثر هو أن هناك قريبة من هنا، جارة ممنوعة من الزيارة. ترى إلى حياتك التي يتابعها مهاجرون من اليمن دون أن تتدخل فيما يفعلون بها، فهم أصحاب الحق الإلهي وأنت الطارئ اللاجئ. وحين تقول لأهلك لم أذق في حياتي طعما أسوأ من زيت السمك يسخر منك الكبار، ألك حياة يا ابن السابعة؟ ألك ذكريات؟ تقول نعم، وهذا هو الفارق. ولد الماضي فجأة كالفتر، صار لك ماض تراه بعيدا، وبعيد هو البيت الذي يسكنه وحيدا. ولد الماضي من الغياب ويناديك الماضي بكل ما ملكت يداه من أزهار الصبار الصفراء على طريق يصعد فوق التلال، ومن رائحة الحنين الشبيهة برائحة البلوط المشوي في المواقد، ومن عباءة جدك البنية كالتبغ الذي بلله الماء الخفاقة كصوت صراع ودي بين الحكمة والعبث. ولد الماضي كأثاء كلبة توشك على الولادة، ومن خوفك من الغد ولد الماضي كاملا جاهزا لخطف العروس على حصان الحكاية. من كل ما أنت فيه ومن كل ما فيك من بؤس الحاضر الجائع إلى تعريف الهوية ولد الماضي. وكما لو كنت تهفي البعيد هو السعيد،
والسعيد هو البعيد. سأجعل الليلة إثمدا لأستعيد عافية الماضي وأداوي بها حما أصابت الأرض المتشعبة في كالنجيل. وأهذي وأعرف أنني أهذي، ففي الهذيان وعي المريض برؤياه، لأنه أنبل مراتب الألم. سيقول الطبيب مرة أخرى إنه يشكو من سوء التغذية، فهل أقلع عن تناول زيت السمك؟ كلا، ولكنه يتذكر أشياء لا يحتملها من هو في مثل عمره. يتمنى أن يكون فراشة، فهل للفراشات ذكريات؟ الفراشات هي الذكريات لمن يتقنون الغناء قرب نبع الماء، فهل غنى؟ ما زال صغيرا، فأن له أن يدحرج الكلام على مصطبة من رمل. إنه يشكو من سوء الحاضر، فلتأخذوه إلى الغد. ليس لنا في اليد حيلة ولا غد، قالوا. ونحن على هذه الحال مربوطون إلى مصائر متينة التركيب، ومشدودون إلى هاوية بعد هاوية. نشتري الماء من آبار الجيران، ونقترض الخبز من سخاء الحجر، ونحيا إن كان لنا أن نحيا في ماض رضيع مزروع في حقول كانت لنا منذ مئة السنين إلى ما قبل قليل، قبل أن يختمر العجين وتبرد أباريق القهوة. بساعة نحس واحدة دخل التاريخ كلص جسور من باب، وخرج الحاضر من شباك، وبمذبحة أو اثنتين انتقل اسم البلاد، بلادنا، إلى اسم آخر. صار الواقع فكرة، وانتقل التاريخ إلى ذاكرة. الأسطورة تغزو، والغزو يعزو كل شيء إلى مشيئة الرب الذي وعد ولم يخلف الميعاد. كتبوا روايتهم عدنا، وكتبوا روايتنا عادوا إلى الصحراء. وحكمونا لماذا ولدتم هنا، فقلنا لماذا ولد آدم في الجنة. تذكر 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 لتكبر نفسك قبل الآباء. تذكر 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 أصابعك العشرة وانسى الحذاء. تذكر ملامح وجهك وانسى ضباب الشتاء. تذكر مع اسمك أمك وانسى حروف الهجاء. تذكر بلادك وانسى السماء. تذكر تذكر.